السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. سجلنا ارتفاع في سعر الأورو في السوق الموازي في الجزائر. اليوم راح نقدم لكم سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 25 نوفمبر 2022 بكل من سوق سكوار بالجزائر العاصمة ومن بعدها في بقية الولايات. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده إعلان بيع أو شراء أو يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل ولايات وراهو مشكور. نبداو بالاسعار في سوق سكوار بالجزائر العاصمة. دار 100 اورو، سعر اليورو اليوم 2,170,000 حتى 72 المبالغ الكبيرة. اما البيع يبيع لك 100 اورو ب2,185,000. اما بقية الولايات فيها بعض الارتفاع، راح نخبركم في نهاية الفيديو، تابعونا الاخير ودعمونا بلايك. الدولار الامريكي دار 2,100,000، اما البيع يبيع لك ب2,120,000. البوندا الجنيه الاسترليني دار 2,460,000، اما البيع يبيع لك 100 باوند 2,490,000. الدولار الكندي دار 1,570,000 لل100 دولار كندي، اما البيع يبيع لك 1,600,000. أما في بقية الولايات السوق الموازي، سعر الدولار الأمريكي تراوح ما بين 2,090,000 حتى 21 المبالغ الكبيرة، أما البيع ب2,120,000. أما سعر 100 أورو في أغلب الولايات دار 2,170,000، كاين بعض الولايات الصغيرة 2,165,000، أما البيع يبيع لك ب2,185,000.